تتصوريش انا فرحانه قد ايه. وانت ما تتصورش انا مكسوفه مرتبكه قد ايه. لا لا ميرفت، ارجوك انسي المكتب وانسي زمالتنا في الشغل. انا حقيقي مرتبكه، بس قلت اجي عايزه اعرف انت ليه صممت ان احنا نتعشى سوا لوحدنا. علشان كنت جعانه قوي. ميرفت انا هكون صريح معاكي. ميرفت انا عايز اتعرف بيكي اكتر، عايز اعرفك بشكل شخصي. ميرفت انا معجب بيكي قوي، معجب بشخصيتك وبكل حاجه فيكي، لكن ده جوه الشغل. انا عايز اعرف انت ايه بره الشغل. ميرفت جوه الشغل هي نفسها ميرفت بره الشغل. انا مش بوشين يعني مش عارف اتقرب منك اكتر. عادل احنا بقالنا 3 سنين مع بعض في الشغل. بقالي 3 سنين وانا بحبك. ايوه الحب ما يجيش كده مره واحده. بقالي 3 سنين وانا بعرف عنك كل حاجه. اوبا ده شغل مخابرات ومباحث بقى. واكتر، كنت بعرف عنك كل حاجه بمجرد نظره واحده لعينيكي. للدرجه دي؟ واكتر، كنت ملاحظ وشايف قد ايه انت مش سعيده في حياتك، وكنت مستني لحظه طلاقك، لكن لما اتطلقتي بقيتي حزينه اكتر وغامضه اكتر. انا حياتي كلها جد ودغري. وانا كل كلامي اللي قلته جد ودغري. هو احنا مش هنتعشى ولا ايه؟ لا طبعا هنتعشى.